هي grande. امير، روح ولدي روح. سلطان حبيب في معسكر. في بوحني فيها، مانيش في معسكر. Gero da var kamera. Artık ne istiyor? Hı, istiyor artık. Ay, korkma korkma. Korkma korkma ben varım. كبيجيك الولادة صعيبة. يا حوجين. هي grand hôtel، وشوفي grand hôtel. رحت لي كان في عمري 14 سنة. Babaannen için zaten. Hiç benim babaannem koç. داك روحوا، هذا اللي مقابلنا غدوة ان شاء الله. Sen ورحت على النخلة اللي راهم مقابلينا. بغيت نهضر هضرة ونسيت، فكروني شيرات. Sen de kısa. He, kızarım ben onlar. Sen بغيت نحكي لكم حاجة ونسيت. ها شوفوا من زهري وميموني. Sen korkma. Sen de kısa. Efendiler mi? Evet kısa. Ama ben varım. Sen de sana kısa. Aa, kızamam. Sen de ben onlar. Ha. Bak ondan sana kısa sen. Sen لا لا، البابور مخير، بصح اللي فيه يبغوا زيارة. تهلاي فيهم، تهلاو فيك. زيارة. Sen de. Ev sahibi. Sen de. Efendim. صح، كون ما هدرتيش هكا حتى تجربي وتشوفي، بالك صح. قال له احترامي، ما تحكيش على بوحنيفيه كاع على جال حشا اختي ما جاتها وراها تعيب. والله راكي تشوفي خاطر كنت ما تبغوش. Ben onları- روحي نقول لك، روحي، هذا سموه الانتقاد، كي فاهمه؟ Artık Türkiye. اليوم جيت عندك الصح، بس اختي انا حد الان لازم تحترمي رايي. حنا ماش نعيرو في بوحنيفيه، غير تقلبوا الهضره، تحلبوا تحلبوا. كاين ناس تجي، انا ماذا بيا نتيا كون ما تجيش تسكني في بوحنيفيه تروحي لولايه واحده اخرى، انا نروح لسطيف، ما تعجبنيش الماكله في restaurant، نجي نحكي لك ونقول لك مسخين، لقيت حاجه، لقيت، تفرحي، تعيش تخسري دراهمك باطل. Düşerim. Ya baksana o zaman da ها ما ضروش تخلطوا في الهضره كالمخلعه، ما يعجبكمش العجب. اختي انا نقول رايي، المطاعم اللي راهم مستفين الفوق يديروا المشاوي ماكلتهم كان حاله. دار لي الماء في الزيتون، من حقي نهضر. زاد لي الماء في الزيتون، ما قاموش la sauce، يقول لي ما كاش la sauce. علاه يدير لي الزيتون، يدير لي الماء في الزيتون؟ فلفله جابها لي في ورقه، في ورقه. Demedin az önce. من حقي نهضر. الناس اختي راهم يتبعوا فيا، قالوا لي عطينا رايك. هضرت على l'hôtel، قلت لهم شباب وعجبني ونقيو، ما شاء الله تبارك الرحمن، ورخيص. Yaptığın gol güzel. عجبني. اللي تبغي تجي الشمس، انا عجبني، راني فيه نقي نقي، والناس تعاملوا معايا غايه. اليوم انا مانيش بنقعد عام هنا وانا نحكي لكم، عندي 4 ايام. هذه هي شكي تقارعي انتي حتى نكملوا نروحوا نحكي لاختي تجربتي. اليوم كانت كيما هاك، غدوه نروح مطعم واحد اخر نعطي اسم المطعم. حنا ماشي نقولوا الماكله كاع خانزه، ماكله مطاعم اللي فين الفوق راه بوحنيفيه صغيره، بوحنيفيه صغيره، يعني مطاعم اللي راهم الفوق مقابلين هذيك الفواره، مش عارف ما كاش ما كان حاله صراحه. قالوا يعرضوا فيك تدخلي، ما كاش ماكله بنينه اللي تقولي تحمر الوجه، تخلصي عليها دريهماتك. كي فاهمه؟ Yavrum ya. Lütfen. O zaman sen orada yat. هذه هي وهذا هو. غدوه ان شاء الله ثاني كيف Yat, كيف. örtüyüm üstümü. Ya وغدوه ان شاء الله ثاني كيف كيف. غدوه معجوزتي وماما راهم رايحين يديروا ماساج عند هذو مينا، تعجبهم يقولوا لي فاطمه voilà، ما عجبتهمش فين يجوا يقولوا لي الحقيقه ونجي نهضر البنات. علاه الناراهي اختي انت اش دخلك؟ انا يا دارنا ونحكي فيها الا فيها الدنيا ولا مليح. انا خويا كون يدير مطعم وما يديرش حاجه مسك ما نهضر عليه. انا ما تعجبنيش المطعم كاع، قالوها لي ما قبل ما نجي اصلا. تخيلي بلي قبل ما نجي قالوا لي بلي فاطمه الماكله شويه شويه. Yatana kızmıyor. Yatmayana kızıyor. قالت لي شدك للسطيف، ها ما صدت ولايه بعيده باش ما يقولش اي ولايه نجبدوها يا بصح ولايه ما تعجبيني، ما ديريش عليهم، قولي رايك، انا رايي نقول هذه هي. Yaramazlık yapanlara bakıyor. Sen yaramazlık C'est normal, il faut dire pour les gens se voir. Voilà. غدوه ان شاء الله هذا مطعم راه مقابلني هنايا، جاي في اوتيل نسيت اسمه، كارا اوتيل مش يسموه هذا. غادي نروح لي غدوه ان شاء الله. لقيت ماكله بنينه وشابه، انا نجي نقول لكم. ما عجبتنيش نعاود فاني نقول لكم نفس رايي. Kalk. انا نقول في الحقيقه اختي، انا نخلص من جيبي، ماني ندير في اشهار، ما نجي نشكر لك حاجه تاع اشهار، فهمتي؟ انا قادره نقول ماني ندير اشهار، اختي تهلاو فيا حبيبتي، ونقول لهم انا ها نوري لهم صفحتي، تهلاو فيا. حنا لا، حنا جينا بلا ما كان والو، جينا directement. Telefon kaldırıyor. Ben Yerim seni. Il faut dire la vérité, c'est normal, voilà. من يقعدوا يغطوا في الحقيقة jamais يتحسنوا، أكيد. Eşek annemiz. شحال راكم صارفين ملي جيتي؟ عندك دراهم كبار اختي، دراهم كبار على حسبتيهم لي. واش ما عجبكش السومر؟ المطاعم اللي راهم الفوق بكري اختي، انا جيت هنايا البنات كنت صغيرة نعقلها البنات، الماكلة كانت ما شاء الله الغاشي بزاف، تبدلت. Sen dön bana. فهمتي؟ غدوه ان شاء الله عجوزتي بابا ماما غادي يروحوا يديروا ماساج وغادي يقولوا لي رايهم، parce que العمده تاع بوحنيفيه هي الحمام والماساج، خليك من الماكلة. فهمتي؟ غدوه ان شاء الله يا ديروا ميساج مسكم بالدراهمهم بجيبهم راهم يخلصوا، دير لهم ماساج مسكم. نجي نقول لكم ماما جات فرحانة بالماساج. انا راني مريضه للاسف، انا راني مريضه وما نروح ونهضر الحقيقة. انتي مريضه ماش تهضر على الماكلة ودي بالعاني بالعاني. انا كي جيت هنايا قالوا لي ذا الشمس واعرين ودايرين وفاعلين، جيت عندهم مش لا واعرين لا والو، ما كان لا واعرين لا والو. يحترموا اختي، يحترموا الناس. تعيطي لهم خاصني ماطله يجيب لك، خاصك درا جيبي، زدت تبرد جيب لي، بندي climatiseur ديري climatiseur راه يسمع المساع، ما هضر معايا ما ديروا لي ما طفاه لي ما والو. كي راكي طيموشه؟ ها ايوا اختي نهضروا الصح. انا هنا ريست l'hôtel البنات هنا 400,000 deux personnes، 600,000، pardon 600,000، quatre personnes، chambre واحدة ما شاء الله. السعر ال maximum 600,000 لليلة maximum. انا تعاود طير لي نروح لبلاصه فين واحدة اخرى. كما قلنا الصح والعمده على الماساج وعلى الحمام. للاسف مرت جات صاحبتنا في اليوم الغير مناسب. بغيت نعطيكم رايي الشخصي. بوحني فيها غير دجاج مشوي، ذاك الدجاج مشوي وما ما عجبنيش اختي. كانوا يديروا واحد الدجاج مالهم ولاو يديروا كيما هاك. Hala kalmadı durdu. كون رحتي لبوحجر معليش، ما بوحني فيها نبغي انا بوحني فيها عندي ذكريات معاها. بالك ما رحتيش بكري كملت الماكلة؟ لا هو صباح فاني عمري. هما كملت الماكلة يزيد لي المنايا في الماكلة، يقول كملت وصاي. هذا ما كان مثلا نعتبرو الزيتون كمل. C'est où la place s'il te plaît. بوحنيفيه معسكر، اوتيل الشمس. نقيقي البنات صراحة ما نكذبوش على بعضياتنا، والتعامل تاعهم ما شاء الله نظيف ونقيين. انا déjà كي جيت انا ماشي مباشرة اوتيل معين، انا طب فت على بزاف غاشي راه هنا كاين شحال من اوتيل راه full. قالوا كي تدخلي الحمام تطبوا عليك. هذه خلي ماما نوصيها تحكي لي. Baksana okudum. Baksana okudum. تروحي تجيبي الصحراء بذهبيه. هذه ما شافوش كي شكرتي لوتيل. عاودي روحي، راه انا نقول رايي، انا ما كاش ليه يخلص عليا من جيبو حبيبتي باش هذه بلادي فيني حبيبتي، من حقي بلادي ومن حقي عينيا. بوحنيفيه فيني بلادي، من حقي نهضر. بالك اختي توصلهم الهضرة ويحترموا الناس. اختي شافي انا جبتي الطبسي نتايا الماكلة كملت مع دام كملت الماكلة، كيفاش انا تجيب لي غير باش يبيعوا؟ هذا اسمه الخدع. نتوما تبغوا الخدع. ما قلتلوش قسما بالله ما قلت له على شوفوا والله العظيم ملي جيت ما نبغي نشتكي على حقي. شحال من خطره يحشيها لي ونعرف بلي يحشيها لي، نقول معليش خلي ولد بلادي، تزيد في ولد بلادي ونمشي في البراني، فهمتي؟ بصح اختي راني مصورت لكم الزيتون وتشوفوه، نحط لكم في story لاني نكذب شوية. ما كاش الزيتون قولي ما كاش، ماشي غير تبيع، ما كاش الزيتون ما كاش. زاد عليه الماء وبارد جابوا لي وحالته. اختي خلص بدراهمي، بدراهمي من حقي ناكل حاجة مسقمه. 200 mille حطيتها البنات. الروز اني نقول لك قريبا نحط ال menu complet، بالك كان في شابه. الماء الروز ما هو روز، روز تحسب راهم طيبوا مش عارفه كاع داك الماء على داير كيما هاك. les frites حتى les frites ماشي شابين، راني مخلوعه les frites وحتى الفريت سلاطه بصح. الروز انا نقول لك، انا déjà كي الدجاج وصيته، قلت له بغيت ربيع شوية غاية غايه. كي جاني فيني الدجاج وما هدرتش ما هدرتش ما هدرتش ما هدرتش، بصح باش يجيب لي انا demandيت له غير جوا حار. تخيلي بغيت ناكل جوا حار ساندويتش، تخيلوا ما لقيتش كيفاش ناكل، ما لقيتش ناكل ماكله، والله ما تنتكل. جوا حار رحت لي قلت له عطيني جوا حار، جابوا لي في كاغط. اني خالصة بجيبي، من خالصة بدراهمي. من حق انسان كي يروح يحط دراهمه يعني انا حطيت 200,000 وجيت جيعانه البنات، من حق؟ ها قولوا الصح، est-ce que ما تغيظكمش 200,000؟ ما تقول بكم ما تبالكم والو، واد براسكم نتوما احرار. 200,000 راهم يخدموا عليها الناس، 100,000 وحده يضرب عليها تماره من الليل الصباح. انا راني نعيش معاكم، راني عايشه معاكم، يعني انا دريهماتي تدوني partout، بصح باغية نجرب ونشوف عادي. انا راني في السوشيال ميديا، الناس كاع ماشي اي واحد يقدر يعيش يروح غير الغالي والرخيص، الناس تبغي تروح فاني حاجة قدها وقد روحها، فهمتي؟ عادي انا نجرب وصاي. بصح قسما بالله يا البنات، تخيلي انا حطيت 200,000 وما خرجت جيعانه، ما اكليتش، خرجت جيعانه. est-ce que هذا يرضي انسان؟ الصباح كيف كيف، هذا مطعم لي حداه، غدوه ان شاء الله ما نروحش كاع المطعم اللي موراه، هذاك اللي موراه كاع كيف كيف. déjà من برا تامني ما كان حاله من برا باين. كاين هذا قلت لكم هذا بني شكران، voilà انا غا كاين هادو غادي نشوفهم ونروح من بعد. هذه هي، وان شاء الله كما قلنا العمدة ان شاء الله بابا وماما وكاع يجوا فرحانين. فاطمة ما تهضرش وخلاص يغيظوها الناس تما. واه انا على نهضر وصاي، انا ما هضر ما والو، نقول في الحقيقة برك. لازم تحترموا. شوفوا بالعكس هذو الناس اختي، هذاك صاحب مطعم راه يدي دراهم على الناس، ما راهش يخدم باطل. انت علاه انت تحوسي دوك الانسان ما يقولش الحقيقة. تخيلي انا دروك انسانه نهضر كلمة الحق، راه شوفي تامني والله العظيم الانستغرام تاعي رسلوا لي messages بزاف، ولا تقولي بنجي بما وحده بنجي انا وفاميلتي فاطمة حنبو قولي لنا زعما احكي لنا، قلت لك احكي لنا الصح فاطمة، انا باغيين نجو نداويو. خيتي بالك انا من عن طريقي لو كان 10 تاع الناس يجوا، بالك عن طريقي الناس يحترموا الناس. غادي ان شاء الله راني مصوره الطريق من بعد نحطهم لكم هنا من الاخير. علاه؟ parce que خدع هذا سمو، ما لقينا ما نبغيش ندخل روحي في الصوالح، ولا كان سمو الخدع. هذه هي، هما ثلاثة مستيتفين غادي نروحوا بالك même نجرب عندك الثالث ما نظلموش. بلوكيته هنينا. فاطمة jamais تهضر على بلادها، اكيد انا من حقي حبيبتي نهضر بلادي هذه، ومن حقي يسقموا، من حقي. عندك الحق، 200,000 الانسان راه يشقى عليها. voilà هذه هي. بعد ذاك اليوم، انا البارح، اليوم ولا البارح هضرت على مستغانم، الشيرات قالوا لي عندك الصح فاطمة مستغانميات. قلت لهم بيسقسيكم الشيرات تي جديد، تي جديد، une chambre ولا دار F1 مليون، جاتكم بزاف ولا قليله؟ غالية رخيصة pardon. قولوا لي شيرات. هضرتها الصباح وجاو معايا قالوا لي وا فاطمة عندك الحق، كتبوا لي commentaires malgré انا كنت حاسبه مستغانميت هما اللي غادي ينتقدوني، يقولوا لي فاطمة راكي تهضري، بالعكس جاو معايا قالوا لي oui فاطمة ملي راكي عند البحر، بالعاني زادوا فيها. نلقى مطعم مسقم نوريه لكم البنات ونعطيه لكم البنات غدوه ان شاء الله. هذا اللي راه مقابلني غدوه ان شاء الله نروح عنده. لا ما نحطش، بطلت ما نحطش كما قال لك رزق الناس. déjà انا مشيت طبايعي هذو هنا غير تنيرفي تبارك لي، قالت لي فاطمة وري ما نوريكم ما والو. انا غادي نلقى حاجة مسقمه نوريها لكم، حاجة اللي ما تعجبنيش ما نبارطاجيهاش معكم اصلا، وننصحكم في وجه ربي. هذا مكان فاطمة كنت في الحبس، خرجت اليوم. ما كاينش صار لك حافظ القبور توحشتك. وعندك الحق voilà والله لا صباح مستغانميات قالوا لي فاطمة عندك الحق، راهم منا وراهم منا. قلت لها واه. تخيلي السيد انا كريت عنده 600,000 F1، 600,000 وين تي جديد، يعني تي جديد ماهيش. شوفوا البنات حنا ماشي نطيحوا بلاصة ما نعرفش مستغانم اصلا، بصح اختي ماهيش بلاصة حدا بحر، حنا نقولوا نعرفوا البحر اللي غالي، نعرفوا حنايا الكريه عند البحر غالية، راكي فاهمه، ودار عادية يعني ماشي حاجة لي واو. دار عادية باش نروح لبلاصه نركب طاكسي، يعني ماشي نروح ماشي معناتها نتمشى من موستالاند، je pense 5 minutes بالطاكسي، ما نطيقش نتمشى بسهوله. عندك الحق تقول حق، normalement يسقموا رواحهم ويقولوا السياحة نقصت وكاع. واه، وين تروحي غدوه ان شاء الله؟ كاين واحد l'hôtel هنايا غادي دوك ما قلت وصاوني الساعة الشيلات كتبوا لي هنا، وحده واقيلا من بوحنيفيه قالت لي فاطمة روحي عنده، même انايا كان مقابلني اصلا، راه مقابلني déjà الساعة كنت نقول فيها. انا كيت حدا مصطالنت 4000، ها 4000 دينار. شوفي انا قال لي مليون، هذه درت له publicité ذاك العام وحدي بلا ما نقول له.